كنت مفكرة إنك رح تكوني حد امبارح، يعني كل هالشغل اللي اشتغلتيه، كل هالركض كرمال هالعرس، بالآخر ما تجي؟ غريبة شوي، لا؟ بتعرفي أنا كنت مع وسام بالمزرعة. ايه هيدي كمان غريبة، مزبوط إنه كيف ثاقبت. يعني أنت ال wedding planner تبعي هربتي على المزرعة واختفيتي قبل كم يوم من العرس. كنت كتير تعبانة و اسمعيني اسمعيني، أنا بما إني فاشلة باللف والدوران خليني أقول لك إياها مثل ما هي. أنا عرفت كل شيء. كيف أنت كيف قدرتي تعملي فيي هيك؟ بس قولي لي كيف. أنا كتير مقهورة، بس صدقيني ما في شيء من اللي أنت مفكرة فيه. يعني ما في شيء؟ يعني أنت وريان ما كنتوا رح تتجوزوا من 5 سنين، صح؟ ما في جواب، صح؟ بقيتي كل هالوقت عم تستغبيني وكأنك أول مرة بتتعرفي عليه، ولا إنك ممثلة شاطرة. ليش ما بتمثلي بهول المسلسلات اللي بتقعدي بتحضريهم؟ شوفي، أنا لما اللي شفته ما عرفت حالي شو بدي أعمل، ولقيته هو كمان عم يتصرف طبيعي ولا كأنه بيعرفني. قام أنا كمان أنت كمان كملتي بهاللعبة، لا تقربي منه ولا تبعديني أنا عنه ما نتجوز. لا والله، لا والله يا لانا، شو أحلف لك لحتى تصدقيني؟ لا والله، لك أنا كنت أكرهه، كنت ماني طايقة أسمع باسمه. بتتذكري وقت اللي حكيت لك؟ حطي حالك محلي. تركني نهار عرسي، وبعد 5 سنين طلع بوشي وصرت أنا بدي نظم له عرسه. شو فيني أعمل؟ حاولت كثير إني أمشي، حاولت إني أترك وروح، بس شو؟ أترك شغلي يلي تعبت كل هالجهد والتعب كرمال شو؟ كرماله؟ زائد إني كنت خايفة إنه إذا مشيت يفكرني إني لساتني بحبه. أنت بعدك بتحبيه؟ أنتوا ليش عملتوا فيي هيك؟ ليش؟ أنا شو ذنبي؟ أنا شو عملت لكم تعملتوا فيي هيك؟ لانو والله والله إنه حاولت إني روح، حطيت حالي محلك ياما، شو بكيت وزعلت وانقهرت، والله ما نام الليل. بس أنا كمان ما إلي ذنب، أنا كمان انظلمت.